मेरी मंजिलें मेरे सामने, मेरी कोशिशें। الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، لقد كان وزير الشؤون الإسلامية الدكتور عبد اللطيف آل الشيخ في المملكة المنحرفة حكومة آل سعود الطاغية المجرمة كان قد أصدر أمرا لخطباء الجوامع والمساجد كلها في الجزيرة العربية أن يخطبوا الجمعة الماضية ضد جماعة الدعوة والتبليغ. وقد أصدرت الحكومة خطبة كلف الخطباء بأن يقرؤوها على المنابر، وقد اشتملت هذه الخطبة التي هي أمامكم في يدي. هذه الخطبة، نص هذه الخطبة يقول نص هذه الخطبة عن جماعة التبليغ أنها تأسست في الهند قبل 100 سنة تقريبا، يغلب على أفرادها الجهل بالعقيدة السليمة والسنة الصحيحة. هكذا قال الكاتب الذي كتب هذه الخطبة الكاذبة المفترية التي تحاكي الدجال، وكأنها تأخذ عن الدجال وعن المكرة عن الفراعنة، ثم بعد ذلك تتهم بالتهم المختلقة المفترات الجماعة النزيه الصالح الطيب المعروفة في العالم كله في مشارق الأرض ومغاربها بأنها أصلح الجماعات الإسلامية وأقربها إلى السنة النبوية الصحيحة وأكثرها تمسكا بعقيدة التوحيد الصافية القوية الغالبة التي تنبعث من داخل الإنسان وتغلب على قلبه وعقله. فيقول هذا الكاتب، ولا شك أنه عندما يفتري هذه الافتراءات ويكذب هذه الأكذوبات فهو مجرم عند الله وعند الرسول وعند الملائكة. يقول هذه الجماعة تأسست، لا شك أنها تأسست قبل 100 سنة، وهنالك الملايين في شبه القارة الهندية ممن يعترفون لهذه الجماعة بالفضل في الإصلاح العام. لا شك أن كل أسرة تقريبا تأثرت بهذه الجماعة، وكم من الصالحين صلحوا وتابوا من ذنوبهم وتمسكوا بالسنن بسبب جهود هذه الجماعة، بسبب جهود المؤسس الشيخ محمد إلياس لهذه الجماعة الذي كان مجددا للقرن الرابع عشر، ثم بجهود الشيخ محمد يوسف الكاندلوي، وثم بجهود الشيخ إنعام الحسن، والآن بجهود الشيخ سعد الكاندلوي. هؤلاء لا شك بذلوا جهودا جبارة، ومعهم مئات الآلاف من المبلغين، من الملتزمين بالسنة، من الموحدين، من الصالحين، ممن يخرجون لشهور ولأيام طويلة، يخرجون إلى الناس ليبصروهم بهذا الدين الحنيف، ليقرأوا عليهم أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام، وليأتوا بهم من بيوتهم ومن أعمالهم ونشاطاتهم إلى جو المساجد، حيث يبقون لمدة ما من الزمن يتعلمون، يتفقهون، يصلحون، يستغفرون، يتوبون
يتوبون إلى الله تبارك وتعالى. فعندما يقول قبل 100 سنة هذه الجماعة قامت، وكانت هذه الجماعة تعمل بقوة في الجزيرة العربية، فكم من مراكز لها من سنة 50 تقريبا إلى يومنا هذا 70 سنة وهي تعمل في المملكة السعودية، وتعمل جهارا نهارا، ولها مراكز قوية، كانت الآلاف المؤلفة من الناس يأتون إليها. فلم تكن هذه الجماعة يغلبها الجهل آنذاك، وكان هنالك كبار آل الشيخ، وكان كبار العلماء كابن باز وابن عثيمين وغيرهم لم يفتوا ضدهم، ولم يحظروا عملهم، ولم يخرجوهم من المملكة في أيامهم. وأنا الشاهد، وكم مثله من الشواهد من الطلاب الذين درسوا هنالك ومن العمال الذين يعملون هنالك، كلهم رأوا بأم عينهم آلافا مؤلفة من الناس الذين كانوا يأوون إلى مراكز التبليغ في المدينة المنورة، في مكة المكرمة، في الرياض، في جدة، في كل مكان. فأين كان بن باز؟ أين كان بن عثيمين؟ أين كان محمد بن إبراهيم؟ لماذا سكتوا إذا كانت هذه الجماعة تحمل الضلالات وتحمل البدع وتحمل الشركيات؟ لماذا سكتوا على الشرك؟ لماذا سكتوا على البدع وهم يعملون ويذهبون إليهم ويقابلونهم؟ فهم يستقبلونهم بالترحاب وبالسرور، وكانوا يكرمونهم، وهذا هو المشاهد طول هذه المدة. فلماذا لم يصدروا آراءهم وفتاواهم لعامة السعوديين حتى لا يأتوا إلى مراكزهم ولا يخرجوا معهم؟ فهنالك آلاف من الجماعات التي خرجت من المملكة إلى القارات كلها، وآلاف من الجماعات التي جاءت من القارات كلها والبلدان كلها إلى المدينة المنورة، إلى مكة المكرمة، وجاءوا إلى مراكز جماعة التبليغ. فإذا هل كان هنالك نفاق؟ هل كان كذب دون كذب؟ هل كانت هنالك مجاملات ومداهنات؟ أي شيء كان في طوال هذه المدة؟ ولا شك أن الجهل لا يغلبهم. الجهل يغلب آل سعود الذين بايعوا ترامب، وبايعوا كوشنر، وبايعوا بايدن، وبايعوا نتنياهو، وبايعوا بنت، والذين يمرحون ويسكرون، والذين تغلبهم الخمور، والذين يغلبهم الترف والبذخ، ويعيشون حياة الرقص وحياة الدعارة والمجون. ويعرف ذلك القاصي والداني، يعرف ذلك في أوروبا الخبراء والصحفيون والذين يكتبون في الصحف والذين يتكلمون في القنوات، يعرفون كل ذلك، وهو كله موجود معروض في القنوات وفي الإنترنت وفي مواقع التواصل الاجتماعي. فالجهل يعم أولئك الذين يحضرون المراقص والملاهي والليالي الحمراء والملاعب والاستاد، الذين يحضرون في عدد الآلاف المؤلفة، والذين يستقبلون سلمان خان ويستقبلون نجوم الهوليود والبوليود، والذين يستقبلون الراقصين والراقصات والداعرين والداعرات. أليسوا جهلة؟ أليسوا هؤلاء فسقة؟ أليسوا هؤلاء يريدون دمار المملكة؟ يريدون الخراب؟ يريدون أن ينزل عذاب الله تبارك وتعالى عليهم؟ ثم بعد ذلك يقول هذا الذي كتب الخطبة إنهم يدعون إلى الشرك والبدع. يا سبحان الله، إنهم يدعون إلى التوحيد الخالص، ولا يبدأون أي درس إلا بتلقين الناس لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولا يلقنونها
كعقيدة كلامية فلسفية، كعقيدة تدرس في الكليات والمدارس والجامعات، عقيدة باهتة ميتة خامدة لا تنشئ شعورا إسلاميا، بل تجمع هذه العقيدة مع التبعية لإسرائيل، مع التبعية للأمريكان، مع التبعية للروس الشيوعية الملحدة، مع التبعية لأوروبا الملحدة والمترفة المجنونة بكل الموضات وبكل الشعارات الجاهلية. هؤلاء الذين يجمعون بين هذه العقيدة وبين الترف والبذق والسكر والمجون والدياثة ليست عقيدة أهل التبليغ. هذه العقيدة، عقيدة التبليغ، هي أن الله وحده لا شريك له، وأنه لا إله إلا هو، لا مالك إلا هو، لا خالق إلا هو، لا حاكم إلا هو، لا مقنن إلا هو، لا نافع إلا هو، لا ضار إلا هو، ما تسقط ورقة من شجرة إلا بإذنه، ولا يمكن أن تقوم ذرة من الذرات إلا بإذنه، إلا بأمره. هكذا يعتقدون، هكذا يعلمون. توحيدهم هو التوحيد الخالص، هو التوحيد القوي، هو التوحيد المحرك، هو التوحيد الديناميكي. هم يحملون هذه العقيدة الجياشة، هذه العقيدة الإيمانية الموحدة، ثم بعد ذلك يلتزمون بالسنة سمتا وظاهرا وباطنا ودلا، يتظاهرون بها ويبطنونها ويعملون بها، ويحبون النبي عليه الصلاة والسلام ويفدونه بالأرواح والأنفس والأموال، يخرجون لإحياء السنة ولإحياء التوحيد إلى القارات كلها والبلدان كلها والمناطق كلها، يحملون التوحيد، يحملون السنة، يحملون هذا الدين الحنيف إلى الناس جميعا. ترى هذا الدين في وجوههم، تراهم في صلواتهم، تراهم في تحجدهم، تراهم في نوافلهم، تراهم في فرائضهم، تراهم في ملابسهم. على حين ترى أولئك الذين يجمعون بين السنة والخرافات والموضات، ويجمعون بين العقيدة التوحيدية والعبودية لأمريكا والعبودية لإسرائيل، هؤلاء يقتلون السنة. هؤلاء الملوك من آل سعود يتظاهرون بوجوه كالحة وبوجوه مشؤومة، بوجوه أرادوا أن يطهروها من سنة النبي عليه الصلاة والسلام. انظروا إلى لحيتهم هذه الخبيثة المنافقة، انظروا إلى وجوههم المسودة، انظروا إلى ملابسهم المخالفة للسنة والتي يتظاهرون فيها بخيلائهم وفخرهم. ولا شك أنهم ليسوا إلا مترفين، وأنهم تنطبق عليهم الآية الكريمة: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. كيف يمكن أن تتهم الجماعة المؤمنة الصالحة المعروفة في الدنيا كلها، المعروفة عند الجماعات كلها وعند الأفراد كلهم، أنها جماعة صالحة متمسكة بالسنة النبوية الشريفة، وأنها جماعة موحدة خالصة التوحيد، لا تشرك مع الله آلهة ولا تشرك مع الله قوى ولا دولا ولا عساكر ولا جنودا، إنما تعرف أن الله هو المتصرف، وأنه القادر على كل شيء، وأنه لا يمكن أن يتحرك على أي شيء إلا بإرادة الله وإلا بإذن الله. هكذا هم يبلغون هذا الدين، يلقنون الناس هذا التوحيد القوي، التوحيد المحرك، التوحيد الذي يحرك النفوس ويحرك القلوب، ويجعل هذا التوحيد الأذهان والعقول عقولا مؤمنة، عقولا طيبة صالحة. هذه الجماعة تتهم، هذه الجماعة يفترى عليها، هذه الجماعة يكذب عليها.
لا شك أنه ينبغي أن نقرأ قوله تعالى الواعد لنصرة الأنبياء والمرسلين والمؤمنين: ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. أما المخالفون فيقول عنهم تعالى: فتولى عنهم حتى حين، فتولى عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون، أفبعذابنا يستعجلون، فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. انتظروا انتظروا يا منكرين، انتظروا يا متهمين، انتظروا يا مفترين، انتظروا عذاب الله الذي سيلحق بكم لا محالة، لأن عذاب الله يأخذ بالمترفين، يأخذ بالمسرفين، يأخذ بالظالمين، يأخذ بالمنكرين، يأخذ بالمتهمين والمفترين، المفترين على الله والمفترين على الرسول. نعم نعم، افرحوا بمكرون، افرحوا ببنت، افرحوا بترامب، افرحوا بهؤلاء وهؤلاء، ولكن هذا الفرح سيؤدي بكم إلى الترح وإلى الموت وإلى الزوال وإلى السقوط سقوطا تاما. هذا ما يجب علينا أن نقوله وأن ننذركم به قبل أن يأتي ذلك العذاب، والذي لا بد أن يحل، لأن الله تبارك وتعالى يمهل ولكنه لا يهمل، وإنه يقول: وذرهم أمهلهم رويدا، أمهلهم رويدا. فلا شك إنه إمهال، وإن عذاب الله لآت، ولا بد أن يخشى من في قلبه ذرة من إيمان وأن يتوب من هذه الترهات والأباطيل والأكاذيب والافتراءات، وأن يتوب الأئمة والخطباء مما قالوه جبرا وقسرا وكرها وفي حالة اضطرار. لا بد أن يتوبوا إلى الله من الكذب والدجل والافتراء. وأمركم إلى الله تبارك وتعالى، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.